سلام البنات، اليوم جيت لكم بواحد القناع رائع جدا. خصوصا البنات اللي عندهم البشرة جافة في فصل الشتاء. عنده دور مهم في الترطيب وكذلك في تفتيح البشرة. انا ما غاديش ننصح البنات اللي عندهم البشرة دهنية حيتاش يقدر يدير لهم الحبوب على، لان ديجا كتكون البشرة دهنية وكريم نيفيا غني جدا ودهني، فما كنصحش به البنات اللي عندهم البشره الدهنيه. هذا الماسك البنات اللي عندهم البشره جافه او البشره مختلطه كيقدروا يديروا في ديك المناطق اللي عندهم جافه في الوجه الا كانت عندهم البشره مختلطه. دونك القناع ديالي فيه مكونين يعني متوفرين عندنا بالبيت. كنظن انها الارز عند اي سيده في المطبخ. واحد الحاجه بغيت نقول لكم، راه خاصو يكون ارز ابيض، هو اللي كيصلح الوصفات الطبيعيه. انا ديما كنأكد عليها، الارز الاصفر كيصلح للطبخ، والارز الابيض هو اللي كنقدروا نستعملوه في الوصفات الطبيعيه بالنسبه للشعر وبالنسبه للبشره. غني جدا بماده الانوتيزول او ما يسمى بالفيتامين بي 7. وكيف ما كنعرفوا في الثقافه اليابانيه يشكل الأرز سر من أسرار الحفاظ على الجمال والشباب. فكنصح باستعماله للشعر كذلك. راه درت لكم وصفة للشعر لتطويل الشعر بالأرز في القناة ديالي، كنتمنى أنكم تجربوها. هنا الكريم نيفيا الأزرق. كريم نيفيا الازرق كيف ما قلت لكم يعني مشهور وقديم، يعني كانوا كيستعملوه والدينا. هو يعني من اقدم المنتجات العنايه بالبشره، يعني منذ 1911 ميلاديه. ومن ذلك الوقت وهو باقي لحد الان من اكثر المرطبات. لاننا عندي سيرومات عندي، ولكن كنستعمل كريم نيفيا لان عندي البشره جافه جدا. كيف ما كتشوفوا معايا في ظهر هاد العلبه كاين بانها كتصلح الوجه والجسم. يعني هاد النيفيا الزرقاء كتصلح الوجه البنات، ما تخافوش، راه كتصلح الوجه و والجسم كذلك. المشكل الوحيد وهو ما كنصحش بها البنات لان هي كتسد المسام، كتسد المسام لانها دهنيه بزاف. فانا ما كنصحش بها البنات اللي عندهم البشره دهنيه، لان هذاك الشيء علاش كتخرج لهم الحبوب في البشره ديالهم. فانا كنصح بها ايضا ديروها قبل المكياج. هنايا غادي نوريكم الخطوات كيفاش غادي نصاوب الارز ديالي. اول حاجه هنايا خديت كاس كبير ديال الماء، غادي نغليه وغادي نزيد عليه ملعقه كبيره ديال الارز الابيض، ملعقه كبيره ديال الارز الابيض مع كاس كبير ديال الماء. كنخليو كيغليو مزيان مزيان مزيان، ما كنخليوش هذاك الارز حتى كينشف منه الماء، لان هذاك الماء هو اللي غادي نطحنوا فيه الارز ديالنا. يعني كنخليو واحد نسبه ديال الماء، هو خاص الارز يتنفخ كيكبر الحجم ديالو. كنتاكدوا بانه كبر الحجم ديالو كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. صافي هنايا غادي نبدا كنطحن الارز ديالي. انا كنخليه كنطحنو لمده دقيقه، ولكن على حسب نوعيه الارز، لان انا من جربت انواع اخرى كاين اللي كيتطحن دغيا وكاين اللي كياخد حتى لجوج دقائق. دي فوا كنطحنو وتنلقى فيه الحبيبات وكنرجعو. حنا الهدف ديالنا هو الحصول على كريم سائله، فكتشوفوا كيولي بحال الحليب، ما كيبقاش فيه الحبوب، كيولي بحال النشا، كيطلق النشا ديالو مزيان ملي كنطحنوه البنات. انا كنأكد على هذه القضيه هذه، طحنوه مزيان باش كيطلق هذوك النشا ديالو. صافي هنايا كيف ما شفتوا معايا كيولي الارز ديالي على شكل حليب.
آآ بحال شي كريم. أنا كيعجبني ندير به لي كريم دو نوي ديالي. البنات راه درت لكم واحد الماسك ديال الأرز في القناة ديالي، حتى هو أرز حتى هو عفوًا ماسك ليلي غني جدًا. البنات اللي عندهم تجاعيد ولا عندهم حروق بالبشرة، فكيفتح وكيرطب البشرة بعمق. شفتوا كيفاش حصلت على كريمة. انايا غادي ناخذ واحد الكميه ديال الارز اللي طحنته، وغادي نزيد عليه. انا كناخذ غير هذيك الكميه اللي غادي نستعمل وكنخلطها. ما كنخلطش الكميه كامله اللي درتها. كنخلط غير الكميه اللي غادي نستعملها في هذاك النهار. دونك انا خديت قياس ملعقه صغيره ديال نيفيا. كنبقى كنخلط جيدا جيدا حتى كنحصل على كريم رطب جدا جدا جدا. هذاك الخليط ديال الارز اللي هو رطب، هذاك النشا اللي كيطلق الارز رطب جدا مع كريم نيفيا اللي دهنيه، كتعطينا واحد الماسك رائع رائع جدا. صافي هنايا قرب يوجد ليا تقريبا هذه هي لا تيكستور اللي بغيت ديال القناع ديالي. دابا غادي نطبقها على الوجه ديالي. بالنسبه لهذا العروس اللي كيبقى ليا كنحتفظ به في الثلاجه ضروري. ما كتبدلش اللون ديالو ولا الرائحه ديالو ولا اللون ديالو، غير احتفظوا به في الثلاجه، وكل مره تحتاجوا غنجبدوا غير ديك الكميه اللي غادي نستعملوها. هنايا درت هاد الماسك حتى ليديا لانه هاد الماسك تيفتح البشره. فما تنساوش ليديكم باش ما كيبانش الفرق بين اليد والوجه. سورتو من تنقيسو في وجهنا ما كيبانش هذاك الفرق ديال اللون. كذلك هاد الماسك نقدروا نديروه لرجلينا، كيرطب وكيبيضهم. زوين بزاف. البنات تقدروا تحتفظوا كيما قلت لكم بهذاك الارز في الثلاجه، وكتبقاو تهزوا منه داك الكميه اللي غتحتاجوا وديروه ليديكم ولوجهكم. انا تنأكد على هذه القضيه لان هذا الماسك تيبين واحد الفرق كبير. كيبيض وكيبقى يبان واحد الفرق كبير بين اللون ديال اليدين وديال الوجه. صافي هنايا غادي نخلي هاد الماسك لمدة 20 دقيقة، بحالو بحال الوجه. بحال نفس الوقت اللي كنخليوه في الوجه كنخليوه في اليدين. هنايا خديت فوطة فيها ماء ساخن، وكنحيد ضروري ضروري هاد الماسك تغسلوه بماء دافئ.
لأنه كيف ما قلت لكم هذيك نيفيا دهنية بزاف. فإلا بغيتوها ما تسدش لكم المسامات، ديروا فوطة سخونة فيها ماء ساخن، ولا استعملوا ماء دافئ اغسلوا به وجهكم. كنتمنى انكم تجربوا هذا الماسك الرائع، وتابوناو لاشين ديالي وتدعموني، وكنشكركم على المشاهدة.